إخواني الجزائريين في كل مكان، أخواتي الجزائريات في أي الزمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الجزائريون والجزائريات في بلدي الغالي وطني العزيز الجزائر، الجزائريون والجزائريات في ديار الغربة، الجزائريون والجزائريات في السماء، في الأرض، في البحار والمحيطات، في الجبال والسهول والهضاب والصحاري والوديان، الجزائريون والجزائريات في القمر، في المريخ، في زحل، خارج المجموعة الشمسية وحتى خارج المجرة. أقول لكم مساء الخير، الزول، بونسوار، جود ايفنينغ، جود هابن، بوناسيرا اي بوناس نوتشيز. خالتي الجزائريين، راني وليت هاد الخطرة فيديو ان بو سبيسيال. اون فا ايسيي دو فير اون بتيت بوز، ان بريك. اليوم نسيو ما نهضروش بزاف على المخنز، على المخزن، على ام 6 والحاشية تاعو. اليوم حبيت ندير ان بريك ونحكي شوية على الجزائر وعلى واش عاشت الجزائر في العشرية السوداء. خاوتي هاد لا فيديو هادية حبيت نديرها لغرض واحد، أشهد الله عز وجل أن الهدف تاعي في هاد الفيديو هو أنو تلحق ان ماكسيموم دو جون الجيريان، لي جون لي كيما شفناهم في الدوكيومونتير تاع فرونس 5 اللي ما يعرفوش شنو هي العشرية السوداء، بصح ils se permettent de parler على العشرية السوداء. أنا حايب لا جوناس هادية تعرف قيمة وحجم النعمة اللي راهي فيها درك، اللي حنا ما عشناهاش في لا جوناس تاعنا. حنا لا جوناس تاعنا a été perdue, on va dire. On a perdu notre jeunesse à cause de la décennie noire. Mais c'est pas grave, Inch'Allah, le sacrifice تاعنا Inch'Allah ولادنا يكملوا يتمتعوا به Inch'Allah يا ربي. بون خاوتي، حبيت نحكي لكم على اون انيكدوت صارت لي شخصيا. صارت لي هاد العفسه هاديه، صارت لي يفو كونتي دوكا واحد 24 سنه. جيتي ان بو جون اي على هاديك كل اشاك فوا نتفكر هاد ليستوار هاديه، نشوف روحي بلي راني عايش فايده في الدنيا هاديه، راني عايش بينيفيس كما يقولوا. لانه كي سلكت في هاديك اللحظه سبحان الله معجزه، وكانها معجزه والله كانها معجزه. بون اون فا بارلي على وسرا، ومنها الواحد باش سورتو لي جون لي لا جوناس تاعنا لازم يعرفوا واش ضحاو الجزائريين في العشرية السوداء. لأن هاد العشرية السوداء ما كاش عائلة جزائرية ما تقاستش. العشرية السوداء هادي ضحاو فيها بزاف الجنود تاعنا، وضحاو فيها بزاف الأبرياء والشعب، ضحاو فيها بزاف نساء وبزاف رجال وبزاف أطفال. ونسأل الله عز وجل أنو الجزائر عمرها ما تزيد تشوف ان ايبيزود سيميلير. خاوتي انا هاد الحكايه هاديه صرات لي في 96. جيتي تري جون. Moi à l'époque, j'étais un couche-tard. Bah, j'avais pas télé dans ma chambre, c'était un luxe une télé à l'époque dans une chambre. Du coup, j'avais ma radio, نكون نسمع البهجة، ومن بعد نسمع la chaîne 3, ومن بعد être là la chaîne 3 à 2h du matin, je pense à l'époque. Donc à ma base, si elle s'arrête toujours à 2h du matin. Ben, je passais sur les stations françaises ou là les chaînes algériennes régionales. نريح نسمع هكذاك حتى ل4 5 تاع الصباح après je dors et je faisais ma grasse matinée jusqu'à 10h30 11h. 11h je sortais dans ma ville, voilà, justement entre parenthèses, je ne vais pas pouvoir dire ma ville, mon village, le nom de mon village, et je ne peux pas dire le nom des personnes qui étaient on va dire impliquées d'une manière ou d'une autre dans cette histoire. Comme à l'époque quand j'étais jeune, bon هذيك العام هذيك ça allait très mal في l'école في lycée, où ما كنتش نروح voilà, c'était le 3e trimestre, il commençait à faire chaud, il commençait à faire beau et tout. Bon, je me rappelle بلي كنت نوض الصباح نشرب قهوة حليب تاعي في الدار، ومن بعد نخرج للسونتر فيل، عندنا ان كافي
un café mythique, hein, fait Houmtna. C'est un très très vieux café. On l'appelle le salon d'ailleurs. وكنت à chaque fois نروح لتما هذيك القهوه تاعي نشري قهوه عند الكونترور نخرج برا نريح ونقابل le village, le soleil, ou bien sûr la sortie des lycées. On était jeunes, on était un peu, voilà, tétard, un peu. Bon, comme ما كانش يحب البنات كي كان صغير. Hein. Alors, خاوتي باش تفهموا هاد l'histoire لازم نقول لكم le café comment il est. Pour, juste pour essayer d'imaginer la scène bien comme il faut. حنا هاد le café تاعنا جاي بالطول. عنده sur le côté gauche le comptoir et sur le côté droit 5 ou 6 tables alignées مع الحيط هكذايا. À l'entrée تاع le salon هذايا bon عندك sa porte c'est un rideau qui descend bien sûr. Mais après, il a 2 fenêtres sur chaque côté du rideau. C'est des petits rideaux aussi qui montent et qui descendent. Derrière ces 2 fenêtres, il y a une grande table dans chaque coin, si vous voulez. Il y a une grande table ronde et tout machin. Et j'arrive, je rentre. Alors, sur la table à droite, il y avait tous mes amis d'enfance et des voisins aussi. خامس معاهم رحت le comptoir, j'ai pris mon café. Je suis revenu, je suis ressorti, تكيت على التاقة هذيك وصحابي مورايا يقصروا يضحكوا ويتمهبلوا ويتو وانا مقابل السميشة عينيا مغمضين مدمعين هذاك ودمك ان كافي و j'attendais la sortie du lycée. Et je regarde vers où le village تاعنا il a été construit dans les années 1800 et quelques. Vous voyez, il est maintenant dans un état comment dirais-je, dans un état lamentable, on va dire. Hein? Jusqu'à présent, qui joue les camions, les habitants de le village Hadaya, ils sont au premier, deuxième, troisième étage, ils خافوا مساكن. ils خافوا الديار يريبوا عليهم تاع الديار قدم. Bon bref. كان عندنا واحد في حومتنا كان ان بو سبيسيال دوكا تعقل بزاف كبر الله يبارك مزوج عنده دراري كي كان صغير كان شويه قبيح وشويه فوايو وكان يفرق شويه الجماعات كي يدخل في وسط الجماعه كانوا يتفرقوا له غالب دوكا الله الحمد لله تعقل شفتو جاي من بعيد بالكلاكيت تاعو بنواضرو شويه غرطاس ويكركر في قمجه مفتوحه شويه تريبوتبو تاعو كذا وبونتاكور يكركر في الكلاكيت تاعو كي شفتو هكذا قلت يا فتح يا رزاق اي ما نحن لا جورني تاعي بصاحبنا. اي بان لو كان ما جاش هذا صاحبنا اللي كي شفتو ما فرحت بزاف في الدقيقه هذيك لو كان ما رانيش حي دوك انا عماه كومون دي لو بيان كي سورجي دو مال. شفتو جاي قاطع هدا من بعيد كدا من هنايا بون وانا عندي ما باش اون كاليتي وان ديفو كل واحد نعطيلو الكار تاعو ما كاش يجيني واحد يجي يهضر معايا يقول ما تهضرش معايا لا نعطيلو الكار تاعو نخليه يهضر ونعطيلو النيفو تاعو ونعطيلو كلش بعد يروح موا جو باس اوت شوز. جا صاحبنا هدايا ولا غير دوك نحبو بزاف الانسان هدايا ما وليدو الصغير كي يشوفني يفرح مسكين جا خمس معايا وفرفاطي يخمس وكدا ويلي يهضر وكدا من بعد واحد صحابي اللي كانوا في طابله من النور خمس معاهم اوب راح الكونطوار الى غامي سون كافي وقف قدامي كيش تدخل القهوه قلت له سي بون وما نكمل قهوتي ترونكيل ولا غنعاود ولا قعد قدامي قعد على الدغوا تاعي وي انا كنت على لاكوش يقول لي كنت على لاكوش تاع الكافي تاع الدخله تاع الكافي توا انت كي على الطابله نو اتون دو فاس هكذا كي تجي داخل كنت على دوات كنت على دوات وي ومن بعد هو جا زاد ريح لي على ريح قدامي هكذا على دوات انا نكسرو او يهدر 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 صرعني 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 ضربه واحده حق الله يا خوتي شغل شتو كي عسى شعله وطفيوها والله غير شغل كان شاعل وطفى سكت il s'est tu d'un coup خزرت فيه هكذايا déjà son teint avait changé de couleur il est devenu pâle le visage craintif خزرت فيه قلت له واش كاين واش بك قال لي دور موراك ندور même pas 20 cm ولا 30 cm une personne واقفه مورايا grande de taille la personne elle me dépassait facilement d'une tête et moi je suis pas un petit homme hein. Casquette t-shirt noir
jean noir. Le problème, c'est quoi? C'est qu'il y a de la personne Hadia a un paquet juste derrière moi. C'était une boîte de chaussures blanches. Cherchez pas midi 14. Hein. C'était simple, une boîte de chaussures blanches dans un sac de plastique, les petits sacs avec bioda, marbout, avec un deuxième sac. Parce que j'ai regardé. Et خزرت في صاحبي هذا قلت له واش بومبا؟ قال لي وي سيغمون. شغل هكذا بالعقل لا قلت له واش بومبا؟ قال لي وي سيغمون. قلت له تفاصون راه قدامنا ما عندوش وين يروح. راح يسويسيدي ما كاش منها. والله يا خاوتي ما كملتش لا فراز. صاحبنا هذايا اللي جا حط معنا هديه افونسا دو با لحق لو بور تاع لو تروتوار. Il a regardé à droite, il a regardé à gauche, il a regardé sa montre. Il a commencé à traverser la route nationale. En face, il y a une boulangerie. Et فوقها كاين هذوك les immeubles اللي قلت لك رايبين كاع et tout. حنا كنا نوايا، حنا ناس ملاح وولاد فاميليا. وكما يقول لك اللي ما يسلكش يخرج على خير. خسرت في صاحبي هدايا قلت له لا نايفتي. قلت له يا ودي واقيلا رايح لا بولونجري. ما يعجبنيش. نشوف السيد كمل الحق اللي عند لا بولونجري كيقطع يطلع في الطروطوار دو لونفاس. La boulangerie en face de lui, hop, il a tourné à gauche, il a commencé à marcher. Ça veut dire, ضرب le centre-ville, ضربو بظهرو وكان رايح لواحد الطريق اللي تديك لواحد البلايص وين شويه سخونه الحاله تما. خاوتي والله ما نكذب عليكم. تما كي شتو دار moi j'étais transformé en je ne sais pas quoi. والله ما على بالي. C'était pas le courage, c'était un instinct de survie. Je ne serais pas capable de refaire la même chose, ça m'étonnerait. Je crois pas. والله يا خوتي جريت بالقهوة تاعي لنص تاع الطريق. Je suis descendu du trottoir, لنص تاع الطريق, j'ai sifflé. Il s'est retourné, ce criminel, vers moi. Je lui ai fait signe avec les mains pour son paquet. T'as oublié un truc. Il me refait un signe de non, c'est pas grave, c'est rien, j'arrive, je reviens. Et il s'est retourné encore une fois, il a commencé à marcher. J'ai sifflé une deuxième fois, il s'est retourné. Là, كفرت عليه والله كفرت عليه قلت له حايب تقتل صفلا ربي تاعنا كاع كيما رانا. Après, comme il y avait une position de police dans le centre-ville تاعنا, elle était 24 sur 24, je l'ai pointé du doigt قلت له هامليك دوك نسقينهم tout de suite. دوك يجوا. سيد حبس في بلاصتو. Il est devenu tout rouge et tout machin. Il me perçait du regard. Il commençait à faire des pas vers moi. عاود وليت لبلاصتي وقفت. صاحبي هذاك الرجل ولا انا كذا حق ربي غير جو كخوا كو il a même mouillé son caleçon. جاني السيد عاود انا وعاود وقفت لبلاصتي الباكي جوست à côté de moi. حق الله اللي هو ربي. غير تما j'avais des doutes encore, j'avais un peu de doute, hein. On va dire j'ai 1% de doute qui me restait, tu vois. عاودت وقفت تكيت وين كنت متكي. السيد كي الحق يرفد في الشكاره تاعو. حق الله العلي العظيم يا خوتي غير هو طلع شويه وصل البطا مازالها مكوليه في الارض. الساشي يسي بيان ايطالي تجعد لو ساك هذاك شايف كيما يقول الناس الشرق ولا الغرب البورصه تجعدت والبطا والله غير كانت مازال ما صغرت من بلاصتها. التم جي كونفيرمي كو سي بوري d'explosifs, de ferrailles, d'écrous, de boulons, de tout ce que vous voulez. En plus خو يحبس قاعد يخزر فيا من الفوق لتحت يسكاني فيا وانا جيتي اون ترونس صاي دخلت في هذيك الحاله اللي لا شعوريه اون فادير. طيحت له والله يا خوتي قلت له شوف انت درت اللي عليك وانا درت اللي عليا. قلت له لو كان ما تبداش تمشي دوك هنايا كاع بالكلمه هذيك واش يدير رفدها عاود دار الميم طراجي اللي دارو عاود قطع بجهه لا بولونجري راح جوست ابري لا بولونجري يا اون بورت تاع فيراي قديمه شايف قديمه كي تحلى عندك لي زيسكالي يطلعوك ليموبل يطلعوك لي زابارتمون اللي فوق لا بولونجري وعندهم اون تيراس كي يطلع الدروج عندهم اون بتيت كور بلوتو اون بتيت كور يغسلوا فيها الحوايج نسا. السيد ضرب الباب هذيك طلع الدروج عاود هبط
فراكسيون دو سكوند طلع عاود هبط. إلا تروفي دي فام سيغمون. ومن بعد دار وراح عاود خدا هداك لا ميم ديريكسيون اللي كان راح فيها مع الأول. راح ما سمعنا والو هنايا. من بعد سي بون. صحابي اللي كانوا ديريير ما شافوا والو. جو بونس لاخاطش الآن واحد ما هضر لي عليها. ابار مول القهوه كبير، ناس كبير، ناس الله يرحمه دوكا مات الله يرحمه. نقادروا بزاف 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 الانسان هذاك ويحبني يموت عليا. والله يا خوتي كي راح السيد وليت نترعد، نشف فيا العرق، بديت نولي لحالتي. حق الله يا خوتي غير لي جونو تاعي يتخبطوا كامل. عاود دخلت القهوه باش نحط القهوه ونخلص القهوه تاعي. قبل ما نلحق الكونطوار ديجا الحاج هدايا ما نذكرش اسمه خرج، حكمني، عنقني، زير عليا وانا نتلعب، وقال لي كيما سلكت انا يا وليدي ربي يسلكك. وقلت له ما درت والو. قال لي، قلت له انا ما درت والو، نحي يدك نحي يدك، نحى يدو لحميت شوك يا خوتي. حطيت له هذيك الدثره الفراك، حطيتها له فوق الكونطوار، هو رجعها لي وكذا، قال لي حطيتها له وقلع. والله يا خوتي وكان مرسلي مع حسيب ابو المرقه يجرو قدامي هذاك النهار، والله ما نباطي كاع لي روكور هذاك النهار. بجي دارنا ماشي بعيده بزاف. لحقت للدار، حوست على الشيخ، سنيتو جا العشيه، قلت له الهربه عند عمتي تكون على شط البحر بعيده ب60 كيلو على العاصمه. قال لي يا با بروبليم. وشنو كان عنده بروبليم تاع طوموبيل على كانت عنده سوبر 5 الشيخ، كان عنده بروبليم تاع طوموبيل، كانت عند الميكانيسيان. يا ما عليناش سي بون. والله العلي العظيم يا خوتي غير البومبا هذيك غدوه من داك تردقوها، ما تردقتش هذاك النهار، ما قدروش يحطوها في القهوه، حطوها في سونتر كوميرسيال. نعم. والسيد هذاك ماشي هو اللي حطها، عطاوها لواحد العجوزه، خلصوها قالوا لها هاكي روحي حطي هذه في القواص. قولوا له سونتر كوميرسيال نقولوا حنا القواص. وفي هذاك القواص كانت واحد الطفله صغيره هذاك النهار ماتت، طفله وحده. الوغ كانوا رايحين يحطوها في الصالون عندنا، كانوا رايحين يموتوا بزاف، وبالك لو سونتر هذاك يريب. شايف بصح كي داروا غدا من داك ماتت طفله وحده. وهذيك الطفله كانت تبيع الدخان، عندها اون بتيت طاب تبيع الدخان، تخدم على دارهم الله يرحمها. انا هذاك النهار كنت رايح للسونتر كوميرسيال، كيما تسخانه انا قلت لكم هذه غدوه من داك، رايح للسونتر كوميرسيال باش نشري البليغه تاعي، البليغه تاع الصيف بيها وكذا. وشنو كانت عندي واحد، كان جافي ان بوطون في يدي، قلت نجوز البولي كلينيك ناخذ نجوز القرا تاعي، نجو عند الطبيب، ومن بعد نروح للسونتر كوميرسيال نشري بليغه تاعي. اللي شافي لحقنا البولي كلينيك، جي بخي ان تيكي، ما حبيناش نريحو في لاصال داتونط، ريحنا في الدروج انا وصاحبي بروده. وليبوك كانت حسني داير حاله، كان الغنى تاع حسني كان داير حاله، كان وقيلا كان مات تما حسني الله يرحمه. شنو الغنى تاعو كان مازالو يطرطي، وهذا صاحبي كان يغني طري بيان، مازالو الان على كل حال طري بالفوا، قاعدين نغنيو وهو يغني وانا نطبل هكذا في الدروج، طق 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 طق، ونسمعو بواه البرويا سورديسون تاع لي زالجيريان كاع يعرفوا، اللي عاشوا الاخر كاع يعرفوا شنو هو الصوت هذا. يا ودي هابطين في الدروج، الكارديان غلق الباب علينا، ضربنا الباب كود بي، خرجت انا غير خرجت درت جات لو صالون ما كاين والو، درت شفت لافول جايه صح يخزروا له نوت ديريكسيون، درت الكوتي اللي من هاه نشوف دخان طالع، قطعنا على الجنينه، طاب رحنا للسون كوميرسيال نشوفو مرابدين واحد، هذاك الواحد طاحت له البليغه من رجلو، رحت رفتها باش نعطي لهم البليغه تاعو، نشوف رجلو معلقه غير في الجين، في سروال الجين تاعو، تشوكيت. من بعد سمعت بلي الطفله هذيك ماتت. من بعد قلت للشيخ بابا، قلت له انا ما بقاش قاعده في الحومه، لازم نروح نهرب دار عمتي. قال لي فيها. رحت قريت عند عمتي، قريت عام عندها. والله يا خوتي ما نزيد عليكم، غير عام من بعد صيف جيت لدار عمتي، دخلت للدار، حطيت الباكاج تاعي فرحان كذا، عام قريب، وهبط للسونتر فيل، سخانه لابريميدي 3 4 القايله، الصالون فارغ، دخلت كاين غير الخدام،
مور الكونطوار. الوغ كوم جو في دي هو جاي بالطول هذا الصالون تاعنا، شايف فيه طوابل هكذا مشتي، بصح او فون عندك واحد او فون الصالون عندك اون بورت باتونت هكذا كبيره، كي تدخل تحلها وتدخل كاين سور طابل دو بيار، ما فين صحابي يريحو تما بزاف، تعلمنا كاع نلعبو في هذيك الطابل على كل حال. ايا راني ماشي هكذايا داخل الصالون هكذايا، شفتو بلي الحاله فارغه، بانت لي الحاله فارغه، قلت معليش ندخل نشوف كش واحد في البيار نعاود نولي. راني ماشي هكذا ونخزر في هذاك البارمان، نقصر معاه سا نونديكابي، نقصر معاه صافا بيان منا وكذا صافا صافا. ايا غير نعاود ندور راسي قباله واش نسيت الطابله الاخرانيه. الانسان هذاك اللي حط القنبله هذاك النهار العام اللي فات العام اللي قبل قاعد، حاجه ما تبدلت فيه سبحان الله، بالك غير لي كولور تاع لي فيتمون تاوعو ولا كاسكات سيتي لا ميم كحله، قاعد متكي على الكرسي مقابل الدخله كاع، هو وفوت على الاخر مقابل الدخله مربع يديه، حق ربي يا خوتي رونديري كان يستنى فيا، باك غير درت عيني طاحت في عينو ضحك ابتسم لي هذاك الكوا تاع لي لافر، والله يا خوتي غير جيب في كوبيي كولي تاع ليكسبريسيون اللي كانت عنده في وجهو درتها على وجهي، تاعنا كاع نعاود ابتسمت له بالكوان دو لافر بعيني يخزروا فيه، وما قدرتش نحي عيني من عينو، قعدت نمشي ما قدرتش نحبس ندير مارش اريير، لا ما جاياش، قعدت نمشي كملت لا ديمارش تاعي حتى لحقت الليفو تاعو، هو كان في الطابله الاخرانيه، كملت جي فرونشي لا بورت باتونت، جي في ان تور على البيار، جي شيرشي دي بول، رميت يدي تحت لا ما نسيبول كش نسلك روحي كش ما ينوض لي ولا، ما لقيت والو، كملت لو تور تاعي، خرجت شفتو انسان يمشي شغل تورتيكولي، خرجت داير هكذا ونشوف فيه، نمشي بعد ان مومون دوني جو بوفي بلو لو فوا، الوغ جو ريغاردي لي ميغوار لي كلاس اللي كانوا فوق سور شاك تابل داير مرايا هكذا ريكتونغولير، قعدت نشوف لا كلاس هذيك ونشوف اسكو سي كاين حركه ولا لا، شايف اي حركه تعتبر تشويش، والله يا خوتي مشيت خرجت من القهوه هذيك درت ديريكسيون شي موا، جريت قلعت الكابا تاعي كانت مازال ما تنحات، عاود درتها عاود قلعت دار عندي، جوز كاع لي فاكونس تاع دار عندي، ومن بعد جا واحد الوقت وين رحت كاع من لو نور هبطت لجهه واحده اخرى، ومن بعد المهم حكايه طويله. بون بريف راني نحكي لكم هذه يا خوتي باش لي جون اللي راهم يقولوا نحبوا الحريه ونحبوا الديمقراطيه ونحبوا ما على باليش وشنو، نقولهم فيق يا بريق، فهمت؟ لا خاطرش راك في الحريه وراك في الديمقراطيه، فوق هاديه فساد، شايف؟ ولا تحبوا الحريه اللي ما فيهاش حدود، اروحوا لهنايا للغربه وتشوفوا شنو هي الحريه، شوف هذيك الحريه تاع انت تولي ماشي راجل ما تحكمني في مرتك ني في بناتك ني في ولادك، هؤلاء هذه الحريه لكم حايبينها، تحبوا حريه الطحين هذيك حاجه واحده اخرى، هذيك حريه الطحين ما عندهاش بلاصه في الجزائر، شايف؟ هذيك حريه الطحين شوفوها في المهلكه المغربيه، فهمتوا؟ روحوا عيشوا التم، والتم كان طحين على راسه بالبالا، فهمتوا؟ البلاد هذه ضحاو عليها بزاف ناس، شايف؟ البحر الابيض المتوسط كاع تعمروا بالدم تاع الجزائريين، ويفيد يروح للمحيط، فهمت؟ ما تلعبوش ببلادكم وما تسمعوش الشعارات الرنانه، هادوك هما الواعرين، فهمت؟ حنا لي زالجيريان نو فات اوني دان كوتي اوني سونتيمونتال، لي زالجيريان حنان بزاف و ils réagissent au trip، حنا لي زالجيريان حتى نرياجيو باش نخمو et c'est souvent trop tard après، واش راح دير؟ طلب سماح، كاين عفايس ما تقدرش تطلب منهم سماح عليهم سماح، صاي تفر خلاص سي ترو تار، واش تعاود تبني واش كسرت؟ ما تقدرش، سورتو الوقت اللي رانا فيه، شايف؟ بكري كانت بلاد كي تريب يجيها نوط ريجيم يبدل ريجيم، دوكا لا، دوكا لحقنا في واحد الوقت وين الغرب راه حابب يسيطر على المناطق تاعنا، شايف؟ حابب يوسع النفوذ تاعو، حابب يدير كومون ديراج استعمار بوجه جديد، صافي يدير عارف بلي غير يطيح سيستم في كاش بلاد، ماشي الشعب هما اللي يعاودوا يخيروا سيستم واحد اخر، لا، السيستم اللي يعاود يجي في هذيك البلاد يجيك من الخارج، يصدروه لك من الخارج، فهمت؟ ودرع عليك تتبعو
وتشوف بلي كانوا يكذبوا عليك بلي كلمه الحريه هذه غير كذب. لاخاطش انت حر نهار خلقك الله عز وجل، نهار خرجت من لا ماتريس تاع يماك وانت حر. فهمت؟ الدين تاعنا يقولها لك يولد المرء حر. فهمت؟ صافي انت راك حر. الوقت اللي راك فيه دوك تحب تروح تصلي تروح تصلي، تحب تروح تشرب تروح تشرب، تحب تروح تاكل تروح تاكل، تحب تروح تشطح تروح تشطح، تحب ما دير والو واحد ما يدير واحد. هاي الحريه. شوف، واحد ما يمنعك وواحد ما يفورسيك، واحد ما يقول لك ما ديرش وواحد ما يقول لك دير. فهمت؟ وفوق هذه راني نقول لك مفسده للجميع. فهمتوا؟ مفسده للجميع. الجزائر خرجت من كما يقولوا عنق الزجاج. راك شايف؟ كاين بزاف راهم حابين يعاودوا يرجعوها بزاف للور، بزاف. ديجا ليماج اللي عندهم على بلادنا بلي حاكمينها لي جينيرو، كاين بزاف اللي مازال ما تنحت لهم بالهم بلي نو، هذيك بكري، هذيك الجمهوريه اللي قبل هذه كانوا حاكمين لي جينيرو، ومزيه كانوا حاكمين لي جينيرو، الحمد ربي اللي كانوا حاكمين لي جينيرو وما كانوش حاكمين المخنثين. شايف؟ يلبسوا لنا كاع الكيلوطات ويلبسوا لنا كاع لاخر، لا الحمد لله. فهم؟ بصح دوكا الجزائر الجديده فيها رايس، فيها دستور راهي توجد، فيها جيش عظيم، فيها شعب اعظم، فيها تاريخ، فيها جغرافيا، فيها كاع واش حبيت. ها حبيت تغير الحال، غير حالك باش تغير حال تاع بلادك. ماشي تريح وتكتب لي الشعارات وتخرج تعيط برا وتقول لازم تبدل الجزائر، انت اللي قاعد تبدلها. ولا انت تعرف تكتب شعارات تعرف ترقد غدوه داك، ولا تروح تشوف في الانترنت شنو يقولوا، ولا خرج ولا بنت في الانترنت ولا ما بنتش ولا كذا ولا ما بنتش. المره الجايه لازم يشوفوك في الانترنت، صافي دير تي فا دوبلي دومبلور وداخور باش لازم يشوفوك باش تهنى. يا ودي ما جاتش في يشوفوك وما يشوفوكش في الانترنت، جات في بلادك. لونجو اي بوكو بلو غران. فهمت؟ دوك على بالك لو كان كش ما يصرا في بلادنا، راك على بالك واش عندنا في لاكوش تاع بلادنا، على بالك واش عندك في السود تاع بلادك، وما تنساش واش عندك في النور مور البحر تاعك. فهمت؟ الور خمم قبل ما فهمت؟ لاخاطش من بعد اذا فات الاوان خلاص ما بقى والو. فوالا هذا واش كنت حايب نقول لكم خوتي. هاد القصه هذه اللي حكيتها لكم حبيت نقسمها معكم باش شويه لي جان يعرفوا بلي الدنيا تاعنا ما كانت سهله. حنا شفنا الريسان طايرين، شفنا لي كور موتيلي، سلكنا من لي زاتونتا. انا والله يا خوتي غير مره بابا جاب بالكروسه هذه سوبر 5 تاعو وجبد لي 200 دينار هذيك على ليبوك 20000، قال لي هاك وليدي روح غسل لي طوموبيل. هابط نجري فرحان والله يا خوتي كي لحقت الطوموبيل لقيت فيها لي بوتشار. عاود طلعت في الفامي تاعك والله ما توشي طوموبيل، حق ربي غير الماتريكول تاعو حمر. علاه؟ لاخاطش كان في ارجي سوندر في كتشاوا واقيلا وصارت بومبا وسلك. الحمد لله العمر طويله. فهمتوا؟ ما تشوفوش لي فين ريحوا، ما تمهبلوا، ما تامنوش بالخرطي. فهمتوا؟ الدنيا مواقف. فهم؟ الدنيا حقائق ماشي حل. فهمتوا؟ واذا تفرت الحاله والله يا خوتي غير تندموا بوتفليقه وتندموا عليه. لو كانت والله غير ما تعياو كيما العراقيين يقول لك وراك يا صدام، وكيما الليبيين وراك القذافي الله يرحمهم. تحبوا هكذا نولوا؟ وحنا بلادنا كبيره، حنا شايف حنا بلادنا كبيره على العراق. فهم؟ حنا بلادنا كبيره على ليبيا، حنا بلادنا قاره. فهم؟ واش راك حاكم في يدك؟ لو كان تطلقوا ما تقدرش تعاود تحكموا في يدك خلاص. فهم؟ ما تقدرش، الحاله ملغمه. فهم؟ دوكا لازم واش بقى لنا حنا كشعب نحافظوا على هذه الامانه. الجيل ما بعد الاستقلال حافظ على امانه الاستقلال. 40 سنه هذوما حافظوا على امانه المجاهدين مالغري كو ما تبعوش لا 100% واش كان كي يقولوا لها يا ربي واحد اول نوفمبر تري كوم سا، مالغري ما تابليكاش على لاتر سي با غراف. فهم؟ بصح حافظوا على الامانه تاع الشهداء، حافظوا على وحده الوطن، حافظوا على وحده التراب الوطني، وحده الشعب الجزائري. ها حنا عشنا لا ديسيني نوار، حنا on a évité l'effondrement de l'état de la République algérienne. On a évité
On a payé le prix très cher, mais Zaïre, on a réussi à la mettre à bon port. لازم هاد لا جينيراسيون هادية تاع الفيسبوك وتاع البلاي ستيشن تاع دركا هادوما اللي ما عرفوني زربوط ما عرفوني ني رول ما عرفوني الله غالب ما يساف با سكيز اون راتي يساف با سكيل رات فهمت هاد لا جينيراسيون هادية لازم يفو كون فاس بوكو دو ترافاي عليهم ولازم يفو لي ريسبونسابيليزي ولازم يعرفوا قيمة الأمانة اللي راهي عندهم وقيمة المسؤولية خاصة فهمت لو كان ما نفيقوهمش وما نقولولهمش بلي نتوما اللي لازم تحافظوا الأمانة هادية الأمانة تاع لي 150,000 morts pendant la décennie noire et les 20,000 disparus لازم تكون أمانة في يدكم هاد الجزائر هادية وما كما يقولوا ما نسمحوا في ذرة رمل ماشي شبر لا ذرة رمل راك شايف تجي ريح وتدي دينا ذرة الرمال البلاد اللي قدامنا نروحوا نجيبوها تاعنا شايف مسقية هذيك ماشي رمل عادي فهمت هذا ماشي رمل عادي هذا رمل معمر بالهيموغلوبين معمر كيما يقولوا بالبلازما معمر يقولوا لي غلوبين بلونش لي غلوبين روج توا هذاك الدم مروي هذاك الرمل مروي ما تقدرش تخليه يروح فهمت في اراضي واحده اخرى في بلاد واحده اخرى فهمت خليك شبر تاع بلاد الشبر تاع بلاد راهي حاجه كبيره عندنا هاكشي ضروري الرمل ما نسمحوش فيها فهمتوا هذا واش حبيت نقول لكم خاوتي الحريه المطلقه ما تكزيستيش ما ليبرتي ساريت او كومونس لا تيان حريه الفرد تنتهي اين تبدا حريه الاخر فهم حب لنفسك لغايه ما تحب لنفسك باش تنجح في الدنيا هذه لازم ما نكونوش ايغويست باسكو ليغويزم حاجه اللي تفرق العباد وترجعنا كل واحد شاكان بور سوا ديو بور توس وهذه اللي ترجع الصف تاعنا الصف تاع الجزائر يولي هش شايف لازم تكونوا متحدين شوف quand tu partages un truc matériel كي تقسم حاجه ماتيريال تنقص نقولوا عندي باكي دخان قسمت معاك كانوا 20 كارو وقسمت معاك ولا 10 بصح كي تقسم quand tu partages quelque chose d'immatériel quelque chose de moral elle se multiplie tu vois alors il faut qu'on apprenne le partage c'est pas que نقسم حاجه ونعطيها لك لا le partage في كلش je sais pas je veux te faire rire je partage je partage comment dirais-je le rire avec toi tu vois je te fais rire par exemple ça c'est du partage aussi je sais un truc je connais faire un truc je sais faire un truc je te l'apprends ça c'est du partage utile et un partage qui se multiplie شايف فهم حنا عندنا في الدين تاعنا خريطة الطريق شفت خريطة الطريق باش الانسان يعيش في الدنيا هذه من المهد للحد فهم بدون مشاكل فهم وينجح دنيا واخرى عندك كتاب الله ورسوله الدين تاعنا هي خريطة الطريق تاعنا في الدنيا هذه شايف فهم وهذا ما كانش حبيت نقول لكم خاوتي ويعطيكم الصحة وربي يحفظ الجزائر ويعطيكم الصحة على لي كومونتير اللي راكم ديروهم لنا في فيديو خويا طرزون راك سلكتنا محصلة كبيرة صاحبنا قريب راح استبطناش والله مزيان لي واجبتني الاخر الحمد لله فوالا يعطيكم الصحة كاع كيما راكم فوالا وبالك مور هادي نزيد ندير اون فيديو باسكو جي ان بتي سوجي اوسي ا تريتي فوالا يعطيكم الصحة خوتي و تحيا الجزائر تحيا الجزائر تحيا الجزائر المجد والخلود لشهدائنا الأبرار كي يقولوا المجد والخلود لشهدائنا الأبرار يا كاع الشهداء اللي ماتوا على جبهة الأرض مام الشهداء اللي قبل 1830 اللي ماتوا على جبهة الأرض يقعدوا شهداء تاعنا والشهداء اللي ماتوا في العشرية السوداء يقعدوا هما شهداء وحتى رجال الأمن اللي يتعرضوا للهجومات الإرهابية ان بو دوكا الحمد لله ما كاش مي حتى هاد الجنود هادوما وحراس الحدود
اللي يتعرضوا لهذا الارهاب، هذا الاعمى في هذا الوقت اللي رانا خرجنا حنا من لا ديسيني نوار الحمد لله. رانا ان شاء الله رانا راح نبنيو العشريه الذهبيه ولا الالفيه الذهبيه، شايف ان شاء الله. وشنو ما لازمش نكونوا طنوها، ما لازمش ناكلوا بودنينا، لازم قبل ما نطقوا كلمه نقلبوا لساننا، ندوروا لساننا 7 خطرات ونوزنوها، خاطش الكلمه راهي كي الحبه كي رصاصه كي تخرج ما تعاودش تولي وتجرح كي الموس، فهمتوا؟ باش ينقص كومون ديراج، ينقص ماشي الكره، ما كاينش كره بين الجزائريين، بصح كاين واحد كاين طونسيون، الشعب كاع منيرفي، شايف؟ يا اون طونسيون، هاد لا طونسيون هاديا pour l'apaiser c'est le sourire mes frères et sœurs, le sourire pour apaiser هاد la tension entre nous, c'est c'est de la belle parole, الكلمة الطيبة، الكلمة الحسنة، elle va apaiser les colères, elle va apaiser la tension. Enfin, le sourire, le regard aussi, plutôt, le regard. Même quand tu regardes quelqu'un, tu le regardes gentiment, il va te regarder gentiment. Tu lui souris, il va te sourire, c'est un automatisme. Même يكون زعفان تخزر فيه هكذا بعد تضحك له يغلبوا هذاك الاخر يبتسم لك، شايف؟ ها كلشي ساهل، حنا نصعبوا على روحنا كلش. حنا هذا واش كنت حايب نقول. خوتي يعطيكم الصحة وربي يحفظكم، وهذه هي. وتحية الجزائر، تحية الجزائر، تحية الجزائر، المجد والخلود لشهدائنا الأبرار، وعاشت فلسطين حرة أبية، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.